السلام عليكم إخواتي أخواتي متابعي قناة صحتي الغذائي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا عشبة معروفة ومشهورة وغنية عن التعريف، وهي عشبة البقدونس المعدنوس باللهجة المغربية. أولا، ما هي هذه العشبة؟ البقدونس هو أحد الأعشاب ذات الشعبية الواسعة والمعروفة في جميع أنحاء العالم، ويتميز بأوراقه ذات الرائحة العطرية، ويعود موطنه الأصلي إلى منطقة البحر الأبيض المتوسط جنوبي أوروبا. كما أنه يستعمل في إعداد الكثير من الوصفات والمأكولات والمشروبات. كما يستخدم زيت بذور البقدونس المعدنوس كعطر في صناعة الصابون ومستحضرات التجميل والعطور. عشبة البقدونس غنية جدا، فهي عبارة عن منجم لفيتامين سي وآ وحمض فوليك الذي يدخل في تكوين مخ الجنين، وعنصر المغنيسيوم والبوتاسيوم والفيتامين K2، وأنزيمات للهضم، أي أنزيمات هاضمة وقوية، ومواد مضادة للأكسدة حيث تحفظ الجسم من السرطانات. السؤال الثاني: ما هي أقوى فوائد عشبة البقدونس أي المعدنوس؟ وباختصار أقوى فوائده هي له عدة فوائد، ولكن سنختصر ما أمكن وسنتطرق إلى أهم هذه الفوائد. أولا، فهو مضاد للسرطان. لماذا؟ لاحتوائه على مادة توقف الخلايا السرطانية، وهي مادة دورها قضاء على أي خلية سرطانية جديدة ظهرت في الجسم. إذن للوقاية علينا جميعا تناول البقدونس وإدخاله بشكل يومي في نظامنا الغذائي حتى نزود أجسامنا بقدر كاف من هذه المادة المضادة للسرطان. فائدة أخرى وهي أن تناول البقدونس بشكل منتظم في الغذاء يزيد من معدل الجلوتاثيون الكبريت الذي يقينا من السرطان، فهو كذلك كابح ومقاوم للسرطان. الفائدة الثالثة: يساعد الجسم على الاستجابة للأنسولين، أي رفع حساسية الجسم للأنسولين، فينظم مستوى السكر في الدم ومنع ارتفاعه. إذا فهو مفيد لمرضى السكري لأنه يقوم بتنظيم معدل السكر في الدم. كذلك يحتوي البقدونس على مضادات للأكسدة قوية، منها الأبيجين. الأبيجين هي مادة مضادة للأكسدة موجودة بكثرة في البقدونس، حيث تعتبر خطا دفاعيا أمام الجذور الحرة الناتجة. بمعنى الجذور الحرة هي مواد ناتجة عن الهضم، وهي التي تسبب السرطان والالتهابات وتفتك وتضر بالبنكرياس. أي أن الأبيجين تقوي مناعة الجسم بشكل كبير، وتحسن كذلك البشرة والجلد، وتقوي التنفس الخلوي، حيث تساعد هذه المادة تساعد الخلايا على أخذ الأكسجين وطرح ثاني أكسيد الكربون بسهولة، فهي مادة هامة لحياة الخلايا. إذا فبفضل المضادات للأكسدة والفيتامين سي وحمض الفوليك، فالبقدونس فعال جدا في القضاء على أمراض البشرة من حب الشباب والكلف، وكذلك النقط السوداء في الوجه والبشرة الناشفة أي المقشرة بسبب أشعة الشمس الملتهبة، خاصة في فصل الصيف. فالطريقة سهلة، هي أننا نأخذ ربطتين أو حزمتين من البقدونس ونضعها في خلاط العصير طبعا، ونضيف لهذا الخليط له ملعقة خل تفاح طبيعي أي خالي من الكحول، وندهن به الوجه ليلا ويغسل صباحا للتخلص من هذه المشاكل الخاصة بالبشرة. كما أن البقدونس عشبة مضادة للالتهابات بشكل فعال، مثل مثلا الكحة والسعال والتهاب المثانة والكلى، وينفع خاصة لمن يعاني من التهاب المفاصل، حيث نأخذ البقدونس ونطحنه على شكل عصير ونشربه صباحا لمدة 5 أيام، ويمكن أن نضيف له قليل من العسل وليس السكر الصناعي إذا رغبت في ذلك. فائدة أخرى وهي أن بفضل احتوائه أي البقدونس على فيتامين A والسي وبي 12 فيتامين بي 12، فالبقدونس مادة غذائية ترفع المناعة بامتياز، لأنه يحتوي على كمية عالية من فيتامين سي الذي يمنع ظهور التجاعيد على الوجه ويمنح النضارة والشباب. ففي فصل البرد تكثر نزلات البرد والسعال إلى غير ذلك، فإننا للوقاية في هذا الفصل البارد نطحن البقدونس ونعصر عليه حامضة، يعني الليمون حامضة، ونضيف له ملعقة عسل وملعقة صغيرة من الزنجبيل أي اسكنجبير،
ونشربه فهو وقاية ومنع للجسم من نزلات الشتاء والبرد. كذلك البقدونس أو المعدنوس باللهجة المغربية يحتوي على حمض الأوكساليك الذي يخلصنا من حصوات المرارة بشرط ألا تكون تعاني من حصوات الكلى، لأن حمض الأوكساليك يزيد في حصوات الكلى. لذا على من يعاني من حصوات الكلى الابتعاد، أقول الذي يعاني من حصوات الكلى عليه الابتعاد عن تناول البقدونس، إذا فهو ينفع في إنزال حصوات المرارة الصغيرة ويزيد في تكون حصوات الكلى لدى الشخص الذي يعاني من هذه الحصوات. كما أنه يساعدنا البقدونس على التخلص من الماء الزائد في الجسم، حيث انتفاخ الوجه والرجلين. هناك من الأشخاص من يعاني أنه في الصباح يصبح وجهه منتفخان ورجليه منتفختين بسبب الماء، حيث أن الجسم لا يقوم بطرح الماء خارجا، فهو ينظف الكلى المسؤول على العملية هذه. إذا لم تكن تعاني من الأوكساليت أي حمض الأوكساليك الذي يزيد الحصى في الكلى كما قلنا، إذا كنت تعاني من نقص في الكالسيوم، لأن الكالسيوم هو الذي يطرد الأوكساليت عبر البول إلى الخارج، فعليك عدم تناول البقدونس. وكذلك السبانخ ليزيبينا وكل الورقيات والجذور فهي غنية بالأوكساليت. كذلك فالبقدونس أيضا له دور في صحة وقوة صلبات العظام، لأنه يوفر لها الكالسيوم والفيتامين K2 K2 وبالإضافة إلى الشمس، حيث بهذه العملية تحصل العظام على فيتامين D، وهذه العناصر جد كافية لتقوية العظام طبعا. كما أن البقدونس يساعد في عملية الهضم إذا كان طبقنا غني بالدسم والدهون والبروتينات الحيوانية، وذلك بفضل أن البقدونس يحتوي على الأنزيمات الهاضمة كما قلنا سالفا، مما يريح القولون ويمنع الإمساك والغازات. وفائدة ممتازة أخرى تهم النساء، وهي أن البقدونس يخفف من آلام الدورة الشهرية الحادة أحيانا، فعليك بشرب عصير البقدونس خلال الدورة، لأنه يقلل الالتهابات ويقلل تقلص عضلات الرحم المسببة للآلام. كذلك هناك فائدة لمن يعاني من رائحة الفم غير مستحبة، فعليه شرب عصير البقدونس والمضمضة به أو وضع أوراق البقدونس في الفم لفترة من الزمان، فبفضل المضادات للأكسدة والمضادات للالتهابات ومقويات المناعة الموجودة في البقدونس تجعل من رائحة فمك رائحة طيبة، خاصة بعد تناول البصل والثوم. هناك فائدة أخيرة، أن البقدونس يرفع من قاعدية الجسم. قاعدية الجسم أي أنه يوفر بيئة قاعدية لخلاياه فتعمل بشكل طبيعي مقابل الحموضة التي تعتبر بيئة مشجعة على ظهور السرطانات. الآن نمر إلى الأضرار والتأثيرات الجانبية للبقدونس. كأي عشبة فلها جوانب ولها تأثيرات جانبية وأضرار عندما نستعملها بشكل مفرط. يعتبر البقدونس آمنا عند تناوله بالكميات الموجودة في الطعام، يعني بشكل غذائي، حيث أنه يضاف إلى الأطعمة، يضاف كذلك إلى المشروبات إلى غير ذلك بشكل معقول وبكمية عادية. كما يعتبر آمن على المدى القصير عند تناوله بكمية دوائية كبيرة. وعلى الرغم من الفوائد العديدة للبقدونس، إلا أن تناوله بكمية كبيرة على مدى فترة طويلة يمكن أن يسبب مجموعة من التأثيرات الجانبية، منها مثلا بالنسبة للحمل أو بالنسبة للحوامل يعد استخدام البقدونس خلال فترة الحمل آمنا إذا استخدم بالكميات المعتدلة الموجودة في الطعام. أما استخدامه بكميات كبيرة فيعد خطرا على الصحة، حيث أن البقدونس استخدم قديما لتحفيز عملية الإجهاض وبدء تدفق الطمث. بالنسبة للمرض السكري يمكن أن يقلل البقدونس من مستويات السكر في الدم، أنه يقوم بخفض بشكل كبير للمستوى ديال السكر في الدم، لذا يجب مراقبتها جيدا والانتباه إلى علامات انخفاضها عند مرض السكري. كذلك بالنسبة لأمراض الكلى يجب على المصابين بأمراض الكلى تجنب تناول البقدونس، وذلك لاحتوائه على المواد الكيميائية التي يمكن أن تزيد المرأة أو المرض سوءا. كذلك بالنسبة للأشخاص المقبلين على الجراحة يمكن أن يقلل البقدونس مستويات السكر كما ذكرنا سابقا، ويمكن أن يتدخل مع التحكم في نسبة السكر في الدم أثناء أو بعد العملية الجراحية. لذا يجب التوقف عن تناول البقدونس بكمية كبيرة لمدة لا تقل عن أسبوعين قبل موعد الجراحة المحدد. كذلك رد فعل تحسسي في الجلد عند بعض الأشخاص من ناحية الحساسية فقط. أما بالنسبة لمن يعاني من مشاكل الكبد يجب عليهم عدم الإفراط في تناوله.
أما التفاعلات الدوائية مع البقدونس فقد يتفاعل البقدونس مع بعض أنواع الأدوية مما يسبب بعض المشاكل، ومن هذه الأدوية المميعة للدم التي تجعل الدم جاريا، إذا مميعة للدم. يجب تجنب تناول البقدونس بكمية كبيرة عند تناول الأدوية المميعة للدم مثل الوارفارين والكومادين، حيث أن البقدونس يحتوي على كمية عالية جدا من فيتامين ك الذي يمتلك تأثيرا مختلفا للدم كما نعرف، وبالتالي يتعارض مع تأثير هذه الأدوية. يعطى البقدونس مدرا طبيعيا للبول، وعند تناوله مع هذه الأدوية يسبب خسارة كبيرة للماء في الجسم مما يؤدي إلى إصابة الدوار والدوخة، كما يمكن أن يخفض الضغط الدم بشكل كبير جدا. الأسبرين، ما هي علاقة البقدونس بالأسبرين؟ يعاني بعض الناس من حساسية البقدونس. إن تناول الأسبرين بالتزامن مع تناول البقدونس يؤدي إلى زيادة أعراض هذه الحساسية، مع الأخذ بعين الاعتبار أن هذه حالة نادرا ما تقع، وعليه ينصح الأشخاص المصابون بهذه الحساسية بعدم تناول البقدونس بالتزامن مع دواء الأسبرين. وحتى لا أطيل عليكم سنكتفي بهذا القدر من المعلومات، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله إلى عشبة جديدة في فيديو جديد إن شاء الله.